شو نعمل؟ كيف بدنا نساعده؟ جيب مي؟ لا كتير لابس حلو. ومين خبل الشيلان؟ ما عاد اقدر. ليش هون كل وردة إلها ريحة شكل؟ كانت أمي مرات تحكي لي قصص أبطال روايح. يعني كيف؟ يعني تحكي لي عن ريحة الجبنة اللي خلت صاحب البيت يصيد الفارة، وريحة سندويشة الزعتر اللي فيقت الولد الصغير ليروح على مدرسته. لا، وكمان ريحة المشموش اللي خبرت بنوتة صغيرة إنه إجا الصيف. بس ما حكيت لك ستي عن ريحة بتقتل؟ ريحة غاز السارين يلي ضربونا فيها كانت ريحته حلوة ما بتضايق، لهيك ما قدرنا نستوعب إنه اللي عم بيصير فينا كان مذبحة مقصودة. هذا جزدان أبي، بحمله معي دائما. كنا أنا وياه دائما نضحك لما نشوف قديش منشبه بعض. كان مهموم دائما وعم يحاول يوفر لنا أحسن عيشة وما ينقص علينا شيء، مع إنه الموضوع ما كان سهل عليه، بس كنا عطول نحس بالحب تبعه. لما كبرت شوي وصاروا تياب أمي يجوا على قدي حسيتها بتسندلي. كتير بيعني لي إنه نكون منشبههم. مرقوا 8 سنين ولهلأ ما بنعرف كيف لازم نقضي هذا اليوم. ساعات الفجر الأولى يقول الإمام بالبيان الثاني من قضية جوبر إن ما جرى في الغوطة الشرقية وعلى جبهة جوبر تم قصف عين ترمى بالأسلحة الكيماوية. تنبهنا للعمل مبكرا والحمد لله قمنا برفع الجاهزية والعمل على هلا بهداك اليوم الساعة 2:30 ندق الباب بقوة وإجانا خبر إنه انضرب كيماوي وفي إصابات كثيرة عم تجي على النقط الطبية. ضربة كانت مضروبة بزملكة وعين ترمى والإصابات عم توصل لدوما. نزلنا للنقطة الطبية إصابات مملية الأرض والتخوت وكذا. بباب النقطة كان عم يستخدموا كأول إجراء بالإسعاف بإصابات الكيماوي هي رش المرضى بالمي كرمال آثار المواد الكيميائية. فكانوا الأطباء يعني والمسعفين بعد ما يتم رش المصابين بالمياه يحقنوهم بإبر الأتروبين، يعملوا إنعاش. يعني ما في كان منفسات بهاي النقاط اللي هي غير مهيئة أو غير مجهزة. يعني بالكادر الطبي يعني كان في حالات الطبيب يوقف عاجز قدامه عشرات، ما يعرف مين يبلش بمين، يعني ما بيعرف مين يعطي الأولوية، هل يعطيها هي لهذا الطفل ولا لهي الأم ولا لهي الصبية ولا لهذا الشاب ولا لهذا الثيار ولا كيف. هي من ناحية العاطفة. من ناحية الطبية كمان ما فيك تلحق تشخص ومين له الأولوية. الطبيب يعني شاف 3 حالات بين ايديه فورا يمسك الاول ليعاينه يلاقي الثاني بلش يلفظ انفاسه، يروح عند الثاني يلاقي الثالث نفس الامر، فالثلاثه يتوفوا. غاز السارين بس بشل الجهاز العصبي. خلينا نقول انا تاثري الشخصي فيه كان يعني شم ريحه المصابين، ميز هي الريحه انه في شيء من هديك الريحه اللي يعني حسيتها هي قريبة للمسيل للدموع، بس هي كان تأثيرها أكبر. الريحة أنا اللي كانت عم تطلع من المصابين هي خليط روائح، ما فيني ميز بالضبط كيف هي الريحة. هل يعني تحسي هاي الريحة بتجرح الحلق، بس أنا أتذكر يعني كيف كانت هاي الريحة أو شو ريحتها ما بقدر أوصف صراحة. سمعت من الناس إنه الريحة بتبلش كريحة هيك حلو. يعني أنا بس احتكاكي مع المرضى، أنا ضليت مريض أسبوعين بعد ما خلصنا يوم الإسعاف هذا. هوا الشام كان مسموم، يعني كان سهل كتير تختنق انت وبعيد. ما عرفنا نحن بهداك الوقت إذا اختنقنا لأنه نحن أدركنا أنه هاي الجريمة صارت قريب منا بالغوطة اللي بتبعد بس كم كيلومتر، ولا لأنه عن جد كان الهوا متسمم بالكيماوي وبالإذى. بس اللي نحن بنعرفه ومتذكرينه كتير منيح انه كان التنفس كتير صعب بهديك الفترة، لدرجة انه اختي اللي كان معها ربو اجتها نوبة بهداك الوقت.
بآمن هلأ أنا بالحالة النفسية اللي بتصير جسدية، بس كمان بآمن أكتر إنه اللي صار بتاريخ 21 آب 2013 شي كتير كبير ما بيحمله العقل. بالوقت اللي كانوا أهل الغوطة عم بيناموا هن وخايفين من هجمة كيماوي جديدة، كنا نحن كمان بالشام عايشين برعب موازي لهذا الشي بسبب كل شي كنا عم نتهدد فيه من خطوط أوباما الحمرة وغيرها. هلأ نحن صح لا انضربنا ولا انعادت هديك الضربة، بس هديك الساعات كانت أصعب شي مر علينا وأقسى شي، وهديك اللحظة عن جد غيرتنا نحن للأبد. نحن كنا عايشين بالخطيب، منطقة قريبة كتير على الغوطة. بالوقت اللي انقطع النفس عن الغوطة كنا نحن عم نحاول نشم هوا طبيعي، بس للأسف الهوا كان مليان موت وظلم وعبس. أخذت مهمة مساعدة المسعفين على نقل المرضى بين النقاط، يعني استلام المرضى اللي عم تجي من الغوطة وتوزيعها على النقاط، من الغوطة للنقطة الإسعاف الأولية اللي هي نقطة 1 للنقطة الثانية اللي فتحوها بعد وقت قصير لاستيعاب هي الأعداد واللي هي كانت مدرسة. فكان في احتكاك كتير كبير بيني وبين المرضى، يعني نحمل المرضى نوصلهم للنقاط الإسعاف. فكانت المدرسة هي غير مهيئة لتكون يعني مكان للإسعاف أو كمشفى أو كنقطة طبية مجهزة بأجهزة. كانت المشفى هي الخيار الأفضل بالنسبة للمساحة اللي ممكن تستوعب هذا العدد الهائل من المصابين، بالإضافة لمصادر المياه اللي هي كانت عبارة عن صهاريج لغسل المصابين بالمياه قبل ما يدخلوا للمعاينة. فكان يعني الضغط جدا كبير، أعداد جدا ضخمة، يعني تم إنقاذ اللي تم إنقاذه. في ناس استشهدت بأعداد كبيرة. يعني أنا بذكر بهي النقطة بالمدرسة، يعني بهال3 ساعات أو 4 ساعات اللي قعدناهم بالإسعاف أكثر من 100 شهيد بهي النقطة لحالها. يعني فورا نحن مثل ما بتعرفوا نظام المدارس بسوريا في ستيج، في مسرح بكل مدرسة. فكان الشهداء دائما يعني فورا اللي بيستشهد خلاص بدك تفضي مكان للمصابين اللي عم يجوا، فورا يتم نقلهم لهذا الستيج. هذا الستيج بعد بساعة بساعتين امتلأ، ما بقى في مكان، صرنا نحط جنب الستيج كذا. في ناس عم تجي مثلا طفلة بدون أهلها، ما بتعرف أهلها بأي نقطة راحوا، هل هن أسعفوا هل هن لم يسعفوا. ناس مثلا مثلا وصلت عن النقطة ما بتعرف شيء عن أولادها عن عائلتها، نفس الشيء لباقي الناس. الوضع جدا جدا صعب، شيء جديد ما مارين فيه أبدا. نظام الأسد يلي تهرب كذا مرة من مسؤوليته عن الجريمة، ويلي لاحقاً في منظمات أثبتت تورطه بالسلاح الكيماوي بأماكن تانية، ضل عم يستخدم سرديته المضادة بالأفلام والدراما ليدافع عن حاله، واستغل أدواته الإنتاجية بدعم من روسيا ليثبت إنه مجزرة الكيماوي عبارة عن تمثيلية، مثل المسلسل اللي طلعت فيه أمل عرفة واستهزأت فيه بوقاحة على مأساتنا، كأنه موت أهلي مو حقيقي، وموت أكثر من 1400 إنسان بهاي المنطقة يلي اختنقوا بدون صوت مو حقيقي، وكأنه آثار الغاز يلي لهلأ معبي المكان مو حقيقية، كأنه الزبد والرشفة والنفضة كلها هاي مشاهد عم بيحاول النظام يقنع العالم بعدم وجودها. اللي معلق بذاكرتي أكثر شيء هو شكل المصابين. هلا ما في ولا مصاب إجا وحكى، يعني كان كله هلع. يعني يا اللي صحيان عم يعيط ويبكي ويسأل عن أقربائه، أو هيك عم يكون بحالة اختلاجات أو كذا. يعني ما كان في حدا عم يجي يوصف هو ماله إصابة باردة حتى يجي ويوصف شو صار معه. هلا بعد الضربة يعني ثاني يوم وبعد ما دفنت الشهداء، وحتى يعني ترقمت الشهداء لأنه في ناس كان كثير ما معروف هويتها من وين. طبي أنا شفت كثير أطباء انهاروا ما بعد، يعني بعد ما خلصوا الإسعاف والكذا وتم فرز الشهداء على جنب الإصابات على جنب، فهن بعد هال4 ساعات من الضغط الشديد والحالات اللي شافوها والناس اللي تموت بين إيديهم، كان في يعني كثير أطباء ومسعفين يعني فاتوا بصدمة، يعني إنه هذا الشيء يعني ما صاير قبل، ولا هن يعني
يعني ما لهم مصدقين انه هذا الشيء صار، وكيف هالاعداد الكبيره، وكيف انه هن عملوا اقصى طاقتهم وما قدروا يعني يسيطروا على الوضع. وهو يعني علميا يعني ومنطقيا وحتى كادوات متوفره ما فيك تسيطري على هذا الشيء بقدر اللي قدروا هن يساووا. يعني ما في شيء يتساوى اكثر من اللي هن عملوه. في مره مثلا حكوا انه اليوم احتمال مثلا ينضرب الساعه 12 كيماوي. صدقا انه ما في عيله تنام بكل الغوطه. ومشان ما ننسى الشهداء ونفرط بدمهم، قدمت 3 منظمات يلي هن المركز السوري للإعلام وحرية التعبير، والأرشيف السوري، ومبادرة عدالة من أجل مجتمع مفتوح، قدموا وثائق بالدين النظام السوري بمحاكم ألمانيا وفرنسا، فيديوهات وتقارير مصورة وغيره وغيراته، بمحاولات مستمرة لتحقيق العدالة برداء قانوني. هي ما كانت المرة الوحيدة اللي بيستعمل فيها النظام سلاح محرم دوليا، بس يلي صار بالغوطة هو أضخم مجزرة. يلي عاشها يا أما تهجر يا أما استشهد، يا اضطر يبقى ساكت ومتروك بعد ما صارت الغوطة بإيد النظام. ومن الملفت انه اللجنة الدولية اللي كانت مسؤولة عن التأكد من استخدام الكيماوي بالغوطة تحفظت عن ذكر مين المسبب، قال يعني ما حدا بيعرف. الجريمة تزامنت مع سنوية تصريح أوباما بأنه استخدام الكيماوي هو خط أحمر. بعدها بلش الناس تتوقع توجيه ضربة عسكرية ضد النظام، لكن بعد حوالي 20 يوم أعلن النظام عن رغبته بالانضمام لمنظمة حظر الأسلحة الكيماوية، ليتوضح أنه كان الانضمام وسيلة ليتهرب من ضربة أمريكا بغطاء روسي واتفاق مشترك بينهم. بحس ماما وبابا عم يستنونا نعمل شيء لحتى ما حدا ينظلم مثل ما انظلموا وما يروح دمهم على الفاضي، وحتى التاريخ يعرف الحقيقة مننا نحن يلي عشناها، مو من وثائق بصينا شعبان. وقت كانت دول العالم عم تندد وتدين المجزرة وتناشد لكشف الحقيقة مع غياب فعل العدالة، كان الشعب السوري هو الحقيقة الوحيدة لما كانت شوارعنا عبيانة مظاهرات غاضبة لتغيث اختناق الغوطة. هو شريط بيمرق قدامي، يعني بتذكره بتفاصيله، خلينا نقول يعني شكل يعني المسعفين، الأطباء، وجوههم، يعني وجوه الناس المصابين اللي عم تبكي، اللي عم تختلج، اللي عم تسأل عن أقربائها، اللي عم تسأل يعني مصابة مثلا ابني وين، زوجي وين، عائلتي وين. الدكاترة وعدم قدرتهم يقدروا يشخص أنا بدي بلش بهذا المريض ولا هذا ومثلاثة مثلا يتوفوا. كان الجميع غاضبين، بالكاد يتمالكون أنفسهم قبل أن ينهاروا بالبكاء كلما فشلوا في العثور على أحبتهم في الردهات بين المصابين والشهداء، أو في قوائم الأسماء التي تمكن الإداريون من تسجيلها. حال المصابين ليس بأفضل كثيرا، خاصة الأطفال. بمجرد التوجه بكلمة للطفل يقلب شفتيه الصغيرتين ويحاول كبت صوت بكائه، وكأننا سنعاقبه إن جاهر بقهره ولعن العالم بمن فيه. يبدأ بالسؤال عن والديه، ولا أحد يملك الجواب، لا أحد يقوى على الجواب، لا أحد أصلا يستوعب كل ما يحصل فعلا. هذه بلاد العجائب والصدف التي لا يفترض أن تحصل بشكل متواتر وتنقل إلى اعتياد. المشكلة ليست في أننا لم نستطع تأمين نقاط طبية خاصة بمصابي الكيماوي فقط، بل في قناعاتنا واعتيادنا على أن كل شيء أصبح ممكنا، وأن السبيل الوحيد لمواجهته ولو نسبيا هو في الاستعداد له، الاستعداد للقصف، الاستعداد للجوع، الاستعداد للكيماوي. هذا أقصى ما يمكن أن نفعله. لما نجينا بأجسادنا نجت معنا أفكارنا وذكرياتنا وهتافات السوريين لغاية الغوطة. كرمالنا وكرمال كل يلي راحوا عم نستمر ليبقى صوتنا لسه موجود.